يا حبيبي، يعطيكم الف عافية. يا حبيبي. اهلا اهلا مسيو. تسلمي لي. قالوا لي في عندكم هون انتم مركز بيهتم بالاطفال، بيهتم يعني بالاولاد لان اعمارهم كثير صغيرة. انا عندي ابني حموزه، شوفي يا خيي يا خيي، انا كثير بهمني الاهتمام، كثير بهمني يعني في مواعيد بالموضوع، اكله على الموعد، شربه على الموعد، حمامه على الموعد، لانه هيك طفل صغير ولد بعده baby يا خيي يا خيي. ايه okay اكيد نحن كل شيء على الموعد. شو اسمك حبيبي؟ اسألني. Sorry. ايه بيسألني. مهضوم كثير مهضوم، بعدك ما شفت شيء، قلت له بس اتعود عليه بجنن بجنن، عم بصفي تصفية عظامي. اسمح لنا مسيو حبيبي، هيدي مش للعب. بس هيك مبلشين ولو صبي عم يلعب، بعده صغير هيدا، لا مش مشاعره تسلمي لي، بعده baby يا خيي يا خيي، الا اغلى طنط. شفتي بقول على كل حال اهلا وسهلا فيك مسيو، نحن بنستقبل كل الحالات هون. شو حالات ما حالات، بدي معش شيء تقربون حبا العابي تقبرني، روح العاب. الله يحمي لك اياه.